السلام عليكم، مراد جعفري معكم، مغني شعبي. نبهوكم ان شاء الله على ال vaccin هذا، لازم نديروه، وانا واحد من الناس راني درته ومازال ان شاء الله نعاود مرة ثانية ان شاء الله. وراه موجود يعني partout، راه موجود في المستشفيات، في les polycliniques وبعض المساجد. ديروه. انا كي درتو يعني في سوا العائلة ولا في الحومه ولا كاع تحمسوا باش يديروه، والله ما نزيد عليكم كلمة. وان شاء الله ربي يشافي كل مؤمن، واللي ماتوا وربي يرحمهم شهداء عند الله، ان شاء الله يكونوا من اهل الجنة. ونقول لكم ديروه، ديروا ال vaccin، ال vaccin، ال vaccin، ديروه، parce que راهي الدعوة طلعت وراهي الدعوة ماهيش مليحة. وان شاء الله ربي يشافي كل مريض وكل مؤمن، وربي ان شاء الله يرفع عنا شر هذا الوباء ان شاء الله. سلام. بالتلقيح ضد كوفيد 19 تحافظون على حياتكم وحياة أقاربكم.